अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, हम आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़ान के बाद की मसनून दुआ को इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रब्ब هذه الدعوة اللهم رب هذه الدعوة التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته
وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين.